السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديدة اللي غادي نخصوها لا مانيير ديفالياسيون دي ستوك ou bien plus précisément la manière d'évaluation des sorties. Donc غادي نبداو على بركة الله. هنا quelques renseignements sur l'objectif d'évaluation des sorties. On a vu que le but de la comptabilité analytique d'exploitation est la détermination du coût de revient. Donc, l'objectif de la comptabilité analytique en général, c'est la détermination du coût. Plus précisément, c'est le coût de revient. Dans ce coût, on trouve la consommation de matières premières qui proviennent de stockage. Donc, il faut déterminer leur coût de sortie du magasin de stockage. Bien sûr que le coût de revient contient le coût de consommation de matières premières. يعني واحد لو كو اللي تيكون تنسميوه لو كو دو روفيان تيكون في لو كو تيدخل في لو كو دو روفيان bien sûr c'est le coût de stockage. Lorsqu'il s'agit de matières premières ou de produits finis individuels et identifiables, l'évaluation des sorties ne pose aucun problème. يعني les matières premières et les produits finis اللي هما باينين يعني individualisé، يعني كل واحد يمكن لنا نحسبوا ليه لو كو دو ستوكاج ديالو بوحدو، ما تيكونش عندنا لو بروبليم في ليفالياسيون ديال لي سورتي ديالو. C'est l'exemple d'une entreprise qui monte et revend des voitures. Par exemple, le stockage des voitures. يعني اللي نبغيو نبيعو واحد لا فواتور ما غاديش يكون عندنا لو بروبليم ديال ليفالياسيون دو ستوكاج، يعني المده اللي كانت في لو ماغازان دو ستوكاج يعني راه باينه. Par contre, le problème d'évaluation se pose dans le cas de matières premières et du produit fini interchangeable. يعني ملي تيكونوا لي برودوي فيني او بيان لا ماتيير بروميير ملي تكون ميلونجي، فهاد الحاله تيكون عندنا واحد لو بروبليم في ليفالياسيون دو ستوك ديالها. عندنا هنا واحد ليكزامبل مثلا ديال لو بلي. عندنا شرينا واحد 10 طن ديال القمح ب2000 درهم لو طن، وعندنا في الاصل واحد 6 طن بالثمن ديال 1990 درهم لا طن. دونك ملي نبغيو نخرجوا واحد لا كونتيتي ديال هاد لو بلي، واش غادي نطبقوا عليه هذاك الثمن الاول ولا الثمن الثاني؟ هذا هو المشكل اللي تيكون عندنا. داكشي علاش كنحسبوا لو كو دو ستوكاج. Donc on veut faire sortir de 14 tonnes، يعني بغينا نخرجوا 14 طن. على السورتي ديال هاد 14 طن تتكون في دو لوت ديفيرون bien sûr بجوج قفات مختلفين. donc il faut appliquer le prix de 2000 درهم ou bien de 1990 درهم. يعني تيكون عندنا المشكل واش نطبقوا لو بري ديال le stock initial ou là ديال les entrées. Donc هنا la réponse on appliquera ni l'un ni l'autre. bien sûr ما تنطبقوش لو بري ديال 2000 ولا ديال 1990 درهم لحقاش كاين واحد لو كو ديال لو ستوكاج خاصو يدخل في الثمن البيع. Donc la comptabilité analytique nous propose le procédé suivant. لا كونتابيليتي اناليتيك عطاتنا 4 ديال الطرق باش غادي نيفاليو لي سورتي ديالنا. الطريقه الاولى هي لو كموب ابري شاك اونطري، يعني ملي تيكون عندنا واحد لونطري او بيان لاشا تنحسبوا واحد لو كو موين بونديري باش غادي نطبقوه على لي فونت اللي غادي يجيو من بعد. ولا الطريقه الثانيه لو كو موين يونيتير بونديري يونيك او موازيون، يعني تنخليوه حتى لاخر ديال الشهر ولا
الاخر ديال الفتره اللي تنديرو فيها لا كونطابيليتي اناليتيك هو تنحسبو لو كو مويان انتربونديرو تنطبقو على كاع لي سورتي اللي درنا في هذه الفتره هذه. وكاينه طريقه يفرغ القفه بيان سور لا ميثود دي بويسمون ديالو فيها جوج لي زانديس تاهي الفيفو والليفو. الفيفو بيان سور المعنى ديالها بالفرنسية هي البروميي اونتري البروميي كي سور، و ليفو هي لي ديرنيي كي اونتر سي لو بروميي كي سور. دونك هاد 4 طرق غادي نتعرفو عليهم ملي غادي نديرو لي زابليكاسيون غادي نفهموهم مزيان. دونك غادي نديرو واحد لابليكاسيون على لو كموب après chaque entrée يعني le coût moyen interpondéré après chaque entrée. غادي نمشيو لابليكاسيون نشوفوه، غادي نقراو لابليكاسيون. يعني هاد لابليكاسيون يمكن لينا نطبقو عليه كاع هادوك 4 المراحل اللي شفنا. يمكن لينا نطبقو عليه le CMUP après chaque entrée ou bien le CMUP unique au mensuel ou bien le FIFO ou bien l'IFO. الطريقة اللي بغينا حنا على حسب طريقة اللي كتحسب بها الشركة. يعني ça dépend de la stratégie de l'entreprise. Dans une cimenterie, on a enregistré au cours d'un mois les mouvements relatifs au stock du ciment. يعني في واحد المكازن ديال السيما عندنا هاد لي موفمون هادو. يعني كنلاحظو انا سي لو موا دو، يعني لو موا دو فيفريي. février, on a un stock initial de 10 tonnes à 5000 درهم. Le jour de 4 février, on a un achat de 8 tonnes à 4950 درهم. ولكن في لو 8 février عندنا واحد لو سورتي ديال 9 طون. هاد 9 طون ما عطاولناش القيمة ديالها بشحال باش غادي نخرجوها. يعني يعني هاد الثمن هذا لينا حنا اللي خاصنا نخرجوه à travers bien sûr les méthodes d'évaluation des stocks de la comptabilité analytique. عندنا هنا نهار 12 février notre sortie de 2 tonnes. عندنا le 15 février entrée de 8 tonnes à 5100 درهم. نهار لو 20 فيفري on a une entrée de 10 طن à 5200 درهم. لو 25 فيفري عندنا une sortie de 17 طن. نهار 28 عندنا une sortie de 7 طن. نهار 30 عندنا une entrée de 4 طن à 5150 درهم. كما كتشوفوا هنا عندنا لي سورتي ما كيعطيوناش الثمن ديالهم بشحال باش غادي نخرجوهم. يعني لا تاش سي تانو دو ديتيرميني لا فالور دي سورتي بيان سور. دونك غادي نبداو في الطريقه الاولى اللي هي لو كموب ابري شاك اونتري. هنا لا ميثود دو كموب بار لا فورمي سويفون. عندنا هنا واحد القاعده هي باش تنخرجو لو كموب بيان سور le coût moyen unitaire pondéré. Donc c'est la valeur de stock initial plus la valeur du dernier achat divisé sur la quantité de stock initial plus la quantité du dernier achat. Donc c'est une formule de calcul de CMUP qu'il faut prendre par cœur. هنا واحد les mouvements entrée sortie stock sont tenus dans un document appelé fiche de stock. يعني الطريقة باش غادي نطبقوا هاد لو كموب ابري chaque entrée هو واحد لو طابلو qui s'appelle le fiche de stock qu'on va voir ici bien sûr. Voilà كما كتشوفوا هنا عندنا ان طابلو
كنديرو لي دات بوحدهم وكنقسمو داكشي الاخر على 3 لاكاز ديال لي زونطري لي سورتي لي ستوك، وكل لاكاز بدورها تنقسموها على 3، يعني لا كونتيتي لو بري يونيتير اي لو مونطون. نفس الشيء بالنسبة لي 3 كاس. وتنديرو العملية ديالنا كما كتشوفوا هنا عندنا قبيلة في لو ستوك انيسيال عندنا 10 طن لا كونتيتي 10 طن 5000 درهم، هي غتعطينا واحد الفالور ديال 50,000 درهم. نهار 4 فبراير عندنا واحد لونطري ديال 8 طن 4950، غتعطينا واحد لافالور ديال 39,600. دونك قلنا قبيله سي لي كموف ابري شاك اونطري، دونك عندنا هنا لونطري يعني خاصنا نحسبو لو كموف. كنمشيو للاكاز ديال لي ستوك. كانت عندنا في الاول 10 طن ودخلت عندنا 8، يعني غادي نحطو في لا كونتيتي 18، يعني 18 طن غادي تولي عندنا في المغازان ديالنا. وغادي نمشيو غادي نطبقوا هذيك لا فورميل هادي باش نحسبوا الكمية. يعني غادي ناخذوا لا فالور ديال لو ستوك انيسيال، غادي نزيدو عليه هذاك لاشا ديالنا اون فالور بيان سور، غادي نقسموه على لا كونتيتي دو ستوك انيسيال بلس لا كونتيتي دو لاشا. دونك غادي ناخذوا 50,000 درهم، غادي نزيدوها على 39,600 درهم، غتعطينا 89,600. غادي ناخذوا هاد لا فالور هذا غادي نقسموه على 18، يعني 89,000 باردون و600 غادي نقسموها على 18 غادي تعطينا 4.977. بيان سور هاديك فاصلة خلاص. فوالا دونك الى جا عندنا واحد لونطري غادي نطبقوا عليه الثمن ديال 4.999. فوالا غادي نمشيو لوبيراسيون سويفونت. غادي نمشيو نهار 8 في الشهر 2، عندنا واحد لا سورتي ديال 9 طن، غادي نخرجو 9 طن من هذيك 18 اللي عندنا في ستوك، غادي نخرجو 9 طن. بيان سور في ليكزامبل في لابليكاسيون ما عطاوناش بشحال باش غادي نخرجو هاد 9 طن، ولكن حنا عندنا الطريقه ديال لي كمو ابري شي كونطري حسبناها ديجا، غادي نطبقوا عليها 4.977 غتعطينا 44,800. فوالا دونك غادي نمشيو لاكاز ديال لي ستوك. كان قبيله عندنا 18 خرجنا منها 9، غادي تبقى عندنا 9 بيان سور بنفس الثمن اللي هي 4.977 غتعطينا 44,800. فوالا غادي نمشيو لنهار 12 فبراير عندنا اون اوتر سورتي دو جوستون. هاد الحالة هادي ما كانت عندنا حتى اونطري، دونك غادي نطبقوا هذاك الكموب اللي حسبنا قبيله اللي هو 4.977 غتعطينا 9,955. دونك كانت عندنا 9 طن خرجنا منها 2، غادي تبقى عندنا 7 بنفس الثمن بيان سور اللي هو 4.977. غادي نمشيو لنهار 15 اللي كان عندنا اون اوتر اونطري ديال 8 طن في الثمن ديال 5,100 درهم تعطينا 40,800. دونك غادي نمشيو للفيش دو ستوك ديالنا. كان عندنا 7 طن دخلات عندنا 8 طن جديدة، غتولي عندنا في الستوك ديالنا 15 طن. دونك غادي نابليكو لا فورميل من جديد باش نخرجو لو كموب. دونك غادي نمشيو للستوك انيسيال اللي عندنا اللي هو ديال 7 طن،
غادي ناخدو 34,844 غادي نزيدوها على 40,800 غتعطينا 75,644 غادي نقسموها على 15 يعني لو توتال دو كونتيتي دي طون اللي عندنا غادي تعطينا 5,042. Voilà, c'est notre nouveau CMUP qu'on a calculé à travers la formule. غادي نمشيو لنهار 20 عندنا هنا 10 طن عندنا une entrée de 10 طن avec un prix de 5200 درهم غتعطينا 52,000 درهم. دونك غادي نحسبو واحد الكموب جديد يعني ابخي شاك كونتري خاصنا نحسبو واحد الكموب جديد. دونك كانت عندنا في ستوك 15 دخلت عندنا 10 جديدة غتولي عندنا في المكازين ديالنا 25 طن. غادي نمشيو نابليكاو لا فورميل بيان سور وغادي نخرجو واحد الكموب جديد بنفس الطريقة يعني la valeur de stock initial plus la valeur de dernier achat divisé sur la quantité de stock initial plus la quantité de dernier achat وغادي يخرج لنا الكموب الجديد اللي هو 5,105. دونك إلا كانت عندنا واحد لا سورتي إلا جات عندنا واحد لا سورتي غادي نطبقو عليها الثمن ديال 5,105 عفوا. غادي نمشيو لنهار 25 لو 25 عندنا اون سورتي دو 17 طن. دونك غادي نابليكيو عليها هذاك لو بخي اللي حسبنا قبيله بطريقة الكموب اللي هو 5,105 غادي تعطينا 86,798. دونك كانت عندنا 25 ستوك خرجنا 17 غادي تبقى عندنا 8 بنفس الثمن بيان سور توجور اللي هو 5,105 درهم. غادي نمشيو لنهار 28 في لو موا فيفري عندنا اون اوتر سورتي دو 7 طن. دونك غادي نابليكاو نفس الكموب لحقاش ما عندناش ما دخل عندنا والو كانش عندنا اون اوتر اونطري. دونك نفس الكموب غيبقى هو اللي هو 5,105 غتعطينا 35,740. دونك كانت عندنا 8 طن ستوك ديالنا خرجنا منها 7 غيبقى 1 طن واحد فوا 5,105 هو 5,105 درهم بيان سور. غادي نمشيو لنهار 30 عندنا une autre entrée de 4 tonnes avec un prix de 5,150 غتعطينا 20,600. دونك كان عندنا 1 طن في الستوك ديالنا دخلت عندنا واحد 4 طن جديدة دونك غتولي 5 طن. دونك خاصنا نحسبو الكموب دو نوفو. دونك غادي ناخدو 5,105 درهم غادي نزيدو عليها 20,600 غادي نقسموها على 5 تعطينا 5,141. سي لو نوفو كموب كنا كالكولي. دونك كون كانت عندنا واحد اون اوتر اوبيراسيون نهار 31 مثلا عندنا واحد لي سورتي غادي نطبقو عليها لو بري ديال 5,141. دونك باش ما نطولوش في الفيديو غادي نحبسو هنا وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نتريتيو لو كموب unique au mensuel, ça veut dire à la fin de la période. Donc merci pour votre attention, à la prochaine, Inch'Allah.